السلام عليكم دكتور أيمن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حبيبي كيفك؟ إن شاء الله طيب. بخير والله الحمد لله. كيف الأمور؟ تمام؟ يعطيك ألف عافية والله الحمد لله. يا أيمن، رمضان كريم. الله أكرم، إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والسلامة، الله يدي العافية وطولة العمر. إن شاء الله. وإن شاء الله الجيب يكون كل مرة ملان يا أخي. إن شاء الله. فل. إن شاء الله يا أخي، الله دي أحلى دعاء. حبيبي أنا والله. طبعا داير أسألك سؤال سؤالين كدي يعني بمناسبة شهر رمضان عن الدين. على عيني وراسي، تفضل. لو جاوبتم عندك جائزة. أبشر والله، جائزة؟ هاي. الدايرين ذات يا أخي، أنت كنت وين يا أخي؟ والله العظيم أنا جيناكم ها. حبيبي أنا والله. قال شنو؟ أن تأتي خيرا من أن لا تأتي أبدا. قال يعني أن تأتي متأخرا خيرا من أن لا تأتي يعني. وجيناكم بالجوائز. السؤال الأول يا دكتور، في أي شهر نزل القرآن؟ شهر رمضان. ما شاء الله ما شاء الله. الشهر ده؟ ما شاء الله، عشان الشهر ده يعني طوالي عرفت يعني. أيوه. نصعب السؤال شوية حسي، نصعب السؤالات. جاهز؟ إن شاء الله. ادينا سؤالات كده، ادينا سؤالات كده حاجة خفيفة يا زول. لا لا لا، الجوائز دي جايبينها قروش ثقيلة. اسمع اسمع، من هو أول خليفة للمؤمنين المسلمين؟ آدم. والله يا أخي دي ما بعرفها صراحة كده. آدم هو؟ لا لا، okay okay، الأول هو أبو بكر. أيوة. خلاص الثاني منو؟ والله ما صراحة كده ما متأكد. للأسف ما في جائزة لو كده، لكن شنو؟ عشان المشاهدين وكده حنديك فرصة. طيب تفضل. بس؟ تمام. من هو أول شخص مات في الدنيا؟ آدم. لا، لكن قربت جنبه ما بعيد. عيسى. لا لا، أنا أسهل لك. سهل لك. عشان شنو؟ ما ده نفيكك بدون جائزة. كويس؟ تمام يا اخي، ادينا سؤالات كده سهلة كده يا شيخ. من اولاد ادم هو. والله ما متاكد صراحة كده. ما متاكد؟ ما متاكد. والله شكرا على شكرا لمشاركتك معنا. للاسف الجائزة. سؤالات كده سهلة يا اخي. للاسف الجاية نمشي لواحد لزول اللي بعدك، وبارك الله فيك الاشتراك يعني. يعني ما في جايزة؟ لا، المرة الجاية إن شاء الله. خليك جاهز المرة الجاية. خلاص إن شاء الله. المرة الجاية ادينا كده يا أخي. أسئلة سهلة؟ أسئلة سهلة يا. لا ما مشكلة خلاص. ما عشان أعرف، عشان السؤال اللي بيجينا طوالي بيجي، ما شاء الله أنت محظوظ يعني، جاتنا أسئلة صعبة يعني طوالي كده يعني. خلاص ما مشكلة. بس معلش، لكن في التعليقات في ال comment في اليوتيوب لو قال لنا الزول ده يستاهل جايزة. أيوة. وأدوه جايزة يعني، بنفتش فيك بنلقاك بنديك الجايزة. رأيك شنو؟ خلاص إن شاء الله ونخلي الجايزة أحلى. حبيبي أنا والله يعطيك ألف عافية. أنا كنت متوقع سؤالات كده يا أخي، حياة سهلة كده، حياة عن رمضان، رمضان كم يوم تسلي في اليوم المسلم يسلي كم صلاة، حاجات زي كده سهلة يا اخي، ما متوقعين يا اخي. اول ما شفناك كده في بدله قلنا زودنا ندي سؤالات ثقيلة كده يا زلمة. لا لا ما مشكلة، خير ان شاء الله المرة الجاية بجي جاهز. جاهز جاهز تمام زي ما قلت لك. لكن لو المشاهدين في ال comment قالوا يا اخي الزول ده ادوه بس، هاي يعني لو داير يتبرعوا لك هاي بنفتشك بنلقاك بنديك جايزة، احلى جايزة. خلاص ابشر، يعطيك الف عافية. تسلم كثير وشكرا لك يا اخي. بارك الله فيك. مع السلامة.